قال على ما يسابق في الصحاري هبوب النود، على ما يسابق في الصحاري هبوب النود، موتر جديد ومنوة القلب وطموح الشاص خذاها من عليها يجيب الفود، ونشهد انها الفود والمال وربوحه يشوش راعيها على المستوى الممدود، ورجله على البنزين داعس ومطروحة تطوي الطوال المبعدة والخطوط السود، ولكنها لا برقيت لا مع بضوحه قم يا ندوبي فوقها واحمل المقصود. حلو السلام مع تحيات موضوع. قم يا ندوبي فوقها واحمل المقصود. حلو السلام مع تحيات موضوحة وهديبها للمحزم الوافي المشدود، شيخ القروم اللي بناطيبها اصروحه طلال ولد حسين كنز الكرم والجود، القطبري من صاغ له بالوفاء لوحه، ونشهد انه قرم نشمي وريث اسود، من قوم بالعادات والطيب ممنوحه. سلامي عليه معد بارق خلف خرعود، سلامي مع التقدير والقافة مشروحه. قال ونشهد انه قرم نشمي وريث اسود، من قوم بالعادات والطيب ممنوحه. سلامي عليه معد بارق خلف خرعود، سلامي مع التقدير والقافة مشروحه. قوم الوفا توفي على الوعد والموعود، ومثل الطلال فعولهم دوم ملموحه. طلال بيرق في السماء مرتكي للنود، قوي العزوم اللي روى منها روحه، وربعه مثاله ما ترى منها منقود، خير القبايل رمز للقبل المطروحه. سلامتكم.